السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة عنوانها طريقة تقديم قشور البيض للطيور. طبعا قشور البيض هو مليء بالكالسيوم ومفيد جدا للطيور خاصة في فترة الإنتاج، فهو يزيد من الكالسيوم للطير، وهناك أكثر من فيتامين. نذهب إلى طريقة تقديمه، وهو نقوم بسحقه قليلا هكذا ليكون للطير سهل الأكل. قم بوضعه وهكذا كما ترى. تقدموه في فترة إنتاج عند فقس الفراخ أو عند وضع البيض. هناك أيضا طريقة أخرى، وهي عدم تقشير البيضة، تقديمها بقشور البيض. كما هذه البيضة تقسموها على زوج، تقشرها كلش تقدموها للطيور، نصف لقفص نصف لقفص آخر. كانت هذه نهاية حلقة اليوم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ووضع زر الجرس ليصلكم الجديد، ولا تنسوا لايك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.